بسم الله. واش راكم خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. واليوم جيتكم بفيديو جديد في نفس الوقت شويه مختلف، وهو انه كشما واحد عندكم في العائله ولا يكون عنده السعال هذاك اللي يبطى بزاف ما يروحش من عنده، وجربت له كامل الوصفات الطبيه وما نجحتش معاه، يعني ما ريحش من السعال هذاك. جبت لكم اليوم وصفه طبيعيه واللي هي نستعمل فيها هذا الخضر، هذا النوع من الخضر تاع اللفت. نبداو بسم الله، نوريكم في الطريقه، والطريقه هذه حتعجبكم ويعني مجربه وجربتها انا شخصيا وجبت معايا نتيجه، وهي تعتبر كمضاد حيوي طبيعي. خير من تروحي تشري من عند الصيدليه دواء ولا تاع سعال، ما ينفعش. جربي هذه الطريقه وشوفي اذا كان نجحت معاك عودي اعتمديها. وعندي ثاني واحد طريقه واحده اخرى ثاني بالبصل، كش من خطر نجربها لكم. المهم نبداو بهذه التجربه هذه ونشوفوا كان نجحت معاكم عودوا جربوها. نبداو بسم الله. حنا نقطعوا اللفت، نحولو هذه اسمه نحولو هذه الجهه، بعد كنقطعوه. نحاولوا ان نحولوا القشر للفوق. هذه وصفه ناجحه وفي نفس الوقت فعاله بزاف. انا نجربها دائما لاولادي ولا لخاوتي، ولا نجربها انا وتنفع معاه. هكذا اختي كما كتشوفي. نحتاجو فيها برك اللفت والسكر فقط. دوك تشوفوا كيفاش راح ندير لكم واحد الطريقه. دوك ندير لها قاعده باش نقدر كي توقفات نقدر نوقفوها هكذا. نجبدوا لها هذا الجهه دوك نحوها لها ومن بعد نحفروها هنايا من هذه الجهه، هذه الجهه هكذا. هذا اختي كما كتشوفي. اني ما حبيتش نحمل الفيديو، حبيتكم تشوفوا معايا كلش المباشر. اي واحد يقدر كاننا نديرو في كوسه محشي، ولا اي واحد يعرف يدير العمليه اكيد. ما نحاولش انا نوصلوا لهذا خلوها. هكذا اختي. ومن بعد نديرو دوك واحد العمليه هكذا. حاولي تفرغيها من داخل بزاف. نديرو السكر عفوا. هكذا تحاولي تضغطي مليح باش داك السكر يدخل مليح لداخل. هكذا اختي. وخلي عنها ساعتين او 3 كيما تحبي نتيا، وراح تحصلي واحد النتيجه دوك نوريها لكم. هاي وراها اللي درتها معاكم دركا، راكم شفتوها كيفاش. دوكا خلوها تقريبا، ها السكر ها ما ذابش مازال، خلوها 4 ساعات او 5 او ليله كامله، راح تلقاو هذاك السكر ذاب ولا تقريبا عسل، ودا نكهه تاع اللفت هذه. دوك نوريكم كيفاش ولا. هذه يعني درناها هذا وين. دوك نوريكم هذه يعني درتها عندها واحد ساعتين ولا 3. شوفوا السكر اللي كان فيها لداخل، شوفوا واش ولا. شوفوا معايا هكذا. هذا السكر راني ما كثرتش برك، تقدري تزيد تكثري، تقدري ديري اللفتايه كبيره، تقدري كيما تحبي. هذا ها وراه هذايا تقدر تمديها لوليدك ولا بنتك ولا كيكون يسعل. تقدري تزيد تحفريها مليح. راني دايره راه مازال ما ذابش السكر هاو لداخل. تقدر تخليها ليله كامله تولي كاع هذه كاع يتك تولي عسل. وهذا العسل هذا نديروه الصباح كي ينوض منه ملعقه صغيره، وكي يكون راح يرقد نديرو ملعقه. راح تحصل واحد النتيجه روعه. راح ابنك ولا بنتك راح يشفى في مده سمانه، تقريبا 7 ايام راح يشفى، او اقل من سمانه يعني، وطبيعيه ما فيها حتى مشكل. وهذه هي حباباتي، ونتمنى تشتركوا عندي
وكاش من خطره ندير لكم واحد المضاد حيوي طبيعي اخر. وشكرا.